خليه يطلع من العين الساحرة لشوف. العمى ما بيشيل عينه من على الباب. يلا عوام تعال نكمل، بس وقت تتزحلق. لا لا تخاف، ما رح يصير لي شيء ولا. يخرب شو صار لها؟ شعرك انكسرت؟ لا ما صار لي شيء. اشتغل اشتغل هلا، ما صار لك، بس انت قلتي من وين جبت هالفكرة؟ إيه انا صبحي ابو الافكار، من لما مسكت لك ايدك بدي اكسر لك اياها اجتني الفكرة. لا تعال لا من عندك، ما في داعي، هي اسانسير شغال. إيه ما بتعرف بركة انقطع الاسانسور، بعدين انا بدي حكه بالصابون من هون لتحت. قال عمته بدها تلعب معنا، قال اليوم يفاجئونا لشوف. دخلك قد ايه الساعة معك؟ الساعة 5:30، معنا وقت منيح. لك حاجة بكفي هنيك بكفي هنيك، دلك على شي محل ثاني. ها؟ عزيز is a good man. شكري is a bad woman. شو محضر حالك؟ علمك اخوك؟ شو بده يعلمني؟ يا ربي دخيلك شو هالمصيبة هاي؟ لك اصحى اصحى معي شوي. اوه مامي، اوه مامي، مامي بلو، اوه مامي بلو، اوه مامي، اوه مامي مامي. قوم قوم من على طاولة السفرة، أنا تشائمت منك. قوم درس هنيك بالصالون. لا بابي ما راح اقوم على الصالون، يعني صبحي قاعد هنيك عم بتفرج على التلفزيون. لحد هلا ما اتفقنا، بس نتفق خبرة. وحسب شو احسن. صبحي ادخل على غرفتك لبين ما اخوك ياخذ درس، وانا داخل على غرفتي غير ثيابي. يا رب. واذا اجت استقبلوها منيحة، ما بدي مقالب. ايه. شو؟ ما بدك مقالب؟ ايوه. شو امي ما كان يفيد؟ لا يا مو ساعر على حدا. كثير ثيابي وانزل على. صبحي في حدا اندج. ما دخلنا ما دخلنا. اللي وعد مرة. هلا دخلنا. موعود موعود مع العذاب يا قلبي يا قلبي، ولا بتهدى ولا بترتاح ولا بترتاح يا قلبي. وتك تك تك يا ام سليمان، تك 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 وين تك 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 وين الحق تك تك. يا قلبي يا قلبي يا قلبي. غريبة. حطي كالون يا بابا، حطي كالون يا حطي جاتو، حطي كالون يا حطي جاتو. تأخرت مو؟ مو لك حاكيني، لك قوم انزل على البحر شوف الأولاد، لك أخي وابنك نزلوا على البحر قوم شوفهم. يا ربي دخيلك شو هالمصيبة هاي، لك اصحى اصحى معي. كأنه في صوت عنين برا. لا بابا مو من برا، عنه عنه من جوا داخلي. شو لسه ما خلصت؟ يلا قوم يا رب. أهلين أختي. لا لسه ما وصلت. ايه تأخرت، بس بتعرفي الغاية بعذره معه. ايه مو على عيني، أول ما بتوصل دغري بتصل معك. أنا رح غير ثيابي وانزل على البحر واطمن على الوضع؟ إيه. والله شو انت الوضع تمام وأنا مسيطر عليه. ما تخافي علي، ما عليك. لا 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 تخافي، ما رح تغيب عيني. أحلاكي وانت طالعة بهالليالي. لك أختي ليش بتضلي قلقانة؟ أنا ما عاد ابني عشان لك فوتي ورجيني. الله معك. لك شو في؟ شو صارلكم؟ شو بكون؟ ما في شيء بابا، بس تأخرت. مو لو رحنا كزدرنا هلا كنا رجعنا وشقينا على بنت الجيران اللي وقعت من على البرندة، عنينا واصل لهون. ما في عني ولا شيء اختي، عم حاكي الاولاد. ايه مو على عيني، ايه مثل ما قلت لك، اول ما بتوصل دغري بتصل معي خلاص. لك اختي لا لي مستعجل ولا شيء، بس ما في شيء احكيه. ايه تكرمي، ايه على عيني، لا اله الا الله محمد رسول الله، مع السلامة. غريب، ليش لهلا ما اجت؟ لك شوفي شو اللي عم يصير برا؟ ما في شيء بابا، ما في شيء، ما في شيء، ما في شيء، نروح نروح، ما في شيء، ما في شيء. شو ما في شيء؟ بعدك بعد؟ بابا الله يخليك اطلع برا. لك بعد؟ لا تطلع يا بابا، لا تطلع، لا تطلع، لا تطلع يا بابا، لا تطلع. لا تطلع.